نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أيها العلماء الأفاضل والدعاة الأكارم، خريجي الجامعات السعودية في الهند، نسعد بتقديم هذه الندوة العلمية العظيمة بعنوان آليات تحقيق الأمن والسلام والتعايش السلمي في المجتمع الإسلامي في الملتقى الرابع لجمعية خريج الجامعات السعودية في الهند، والتي انعقدت في الفترة ما بين 11 و 12/6/2022 في رحاب جامعة الهند الإسلامية بكيرالا الهند. فإن الله امتن علينا أن جمعنا في رحاب هذه الجامعة بباب الإسلام إلى بلاد الهند بأرض كيرالا في ملتقى علمي دعوي تربوي مع إخوة أحببناهم في الله، وعشنا معهم أجواء روحانية في بلاد الحرمين الشريفين، فتربينا سويا ورجعنا إلى بلادنا دعاة سلام، دعاة خير، ودعاة أمن وسلام، حاملين معنا على العلاج الشافي لأمراض المجتمع، متحلين بأخلاق العلماء والمصلحين لإيصال رسالة السلام إلى من وراءنا. فتفرقنا في أنحاء القارة لإصلاح ما فسد وإرساء قواعد الإسلام وإحقاق محاسن الإسلام وإبطال مزاعم أعداء الإسلام تجاه ديننا وعقيدتنا ورسالتنا. وها نحن اليوم نلتقي في هذا الملتقى المبارك مع جمع مبارك من علماء الإسلام ودعاة السلام، ومن لهم الدور القيادي للإشراف عليهم في تحقيق الأهداف السامية والأغراض النبيلة، انطلاقا من قوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ففي البداية نتقدم بالشكر الجزيل إلى المسؤولين على هذه الجامعة العريقة وإلى المنظمين لهذا اللقاء المبارك، وإلى فضيلتكم لما تجشمتم من مشاق السفر من مختلف ولايات الهند شرقا وغربا وشمالا وجنوبا. كما يجب الشكر لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وحكومته الرشيدة، ومعالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، والملحق الديني الأستاذ بدر بن ناصر الأنزي، ونائبه الأستاذ عبد اللطيف عبد الصمد الكاتب، على رعايتهم لهذا الملتقى المبارك. فأيها الإخوة، نحن في هذه الندوة نريد أن نعرف بكم أعضاء هذه الندوة، وهم أصحاب الفضيلة العلماء الدكتور طارق سفير الرحمن المبارك فوري، رئيس جمعية خريج الجامعات السعودية في الهند، والأستاذ بالجامعة المحمدية بماريغاون. ويتشرف هذه الندوة بعضوية فضيلة الشيخ الداعية الكبير محمد أشواق السلفي حفظه الله، الأستاذ بالجامعة الأحمدية بدربنجة، والداعية الكبير والأستاذ التربوي الشيخ أسد العظمي حفظه الله، الأستاذ بالجامعة السلفية ببنارس. وأنا معكم أخوكم دكتور عبد اللطيف الكندي، نائب رئيس جامعة الحديث بجامعة كشمير، وأمين وقف السلف الإسلامي للأبحاث والدراسات بجامعة كشمير. أتشرف بإدارة هذه الندوة. ففي الحقيقة كان هناك بعض الكلمات التي تناسب وتشرح فقرات هذه الندوة، لكن لضيق الوقت أنا أريد أن نختصر، لأننا نترك المجال
للتعليقات والمداخلات أيضا. فنبدأ من فضيلة الشيخ محمد أشفاق السلفي حفظه الله ليفيدنا عن موقف الإسلام من الأمن، وذلك لأن آليات تحقيق الأمن والسلام في المجتمع الهندي، هذه الفقرات نحن منذ أمس نسمع معنى التعايش، ونسمع معنى السلمي، ونسمع معنى المنهج، ونسمع معنى المجتمع والأمن والسلام، كلها شرحت وبحثت، فلا أرى الداعي لإعادة هذه الكلمات. أما آليات في البداية فهي تعني هي جمع آلية بمعنى الوسيلة والأداة والإمكانية التي يتوصل بها إلى تحقيق الأهداف، مأخوذ من آلة كما ذكر بعض علماء اللغة أن آلية اسم مؤنث منسوب إلى آلة، وذكر صاحب المعجم من معانيها الوسيلة والإمكانية. فعندما نستخدم هذه الكلمة في عنوان هذه الندوة نقصد بذلك الوسائل والأساليب والإمكانيات التي تعيننا على تحقيق الأمن والسلام. فأتوجه إلى فضيلة الشيخ محمد أشفاق السلفي حفظه الله ليفيدنا عن موقف الإسلام من الأمن. جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن من أجل نعم الله على العباد نعمة الأمن والطمأنينة التي تهدف إليها المجتمعات البشرية وتتسابق لتحقيقها السلطات الدولية بكل الإمكانيات الفكرية والمادية. والأمن ضد الخوف، وهو سكون القلب وذهاب الروع، والبلد الآمن هو الذي اطمأن به أهله. ففي الحديث: من أصبح منكم معافا في جسده آمنا في سربه عنده قوت يوم فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. وطلب الأمن مقدم على طلب الغذاء، لأن الخائف لا يتلذذ بالغذاء ولا يهنأ بالنوم ولا يستريح في مكان. ولهذا دعا خليل الله إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلوات وأزكى التسليم لمكة: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. فدعا بتوفير الأمن قبل توفير الرزق. وقد امتن الله تعالى على أهل مكة بنعمة الأمن فقال: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. إن الأمن مرتبط بالإيمان وعدم الظلم، وحيث لا يوجد الإيمان لا يوجد الأمن، كما يدل عليه واقع الدول الراقية التي تملك كل عناصر القوة المادية والأسلحة الفتاكة، ولكنها تعاني الفوضى وانتشار الخوف في ربوعها وتسلط المجرمين على شعوبها، بينما نرى المملكة العربية السعودية التي تحكم بشريعة الله تعيش في أمن وأمان ورغد العيش ولله الحمد والمنة. إن الحياة لا تستقر ولا يأمن الناس على دينهم وأنفسهم وأعراضهم وأموالهم، ولا تزدهر الحضارات ولا ترقى الأمم إلا في ظل الإسلام الوارث. وإذا سلبت نعمة الأمن فشى الجهل وشاع الظلم وسلبت الممتلكات وأكل القوي والضعيف والعياذ بالله. إن الإسلام يحرم على المسلم أن يؤذي غيره بيده ولسانه، سواء كان مسلما أو غير مسلم، إذا لم يكن حربيا. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دينهم وأموالهم. أخرجه الشيخان. وذكر المسلمين في الحديث على سبيل التغليب ونظرا لأهمية الأخوة الدينية. كما يحرم الإسلام أن يروع المسلم غيره بأي وسيلة كانت، جدا أو هزلا. ففي الحديث: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. والإسلام في عظمته وسموه يحفظ الأمن لجميع الناس مسلمين وغير المسلمين. يقول الله تبارك وتعالى: لا ينهاكم الذين
لا ينهاكم الله هذه الذين لم يقاتلوكم في الدين إلى آخر الآية. فنعمة الأمن من نعم الله العظيمة حقا وصدقا، وحقيق بأن تذكر ويحافظ عليها. معذرة إلى أعضاء هذه اللجنة أن هذه اللجنة إنما هي ندوة علمية بمثابة الحوار، فلا يسمح لأي عضو من أعضاء هذه الندوة أن يقرأ كأنه يقرأ مقال. فالندوة علمية عبارة عن الكلام المرتجل حتى يتنشط الجميع ولا يسأم أحد ولا يمل. فلا أسمح لأي عضو مهما بلغ من علمه بفضله أن يرتجل الكلام، لا من المقالة شيء. والسلام عليكم ورحمة الله. جزاك الله خير وبارك الله فيك. هذا الكلام الذي استمعنا إلى فضيلة الشيخ محمد إشفاق حفظه الله ذكر عن أهمية الأمن وضرورته وخاصة في العصر الراهن. وهنا يعني النقطة الأخرى التي ينبثق من هذا البيان الشامل، نتوجه إلى فضيلة الشيخ أسد العاظمي ليحدثنا العلاقة بين الإسلام والأمن، العلاقة بين الإسلام والأمن. فجزاه الله خيرا وسدد خطاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، من الأمس نستمع إلى هذا الموضوع الشيق، وقد استمعنا إلى مفرداته وكثيرا من جوانبه، فأصبحت كثير من الأشياء واضحة لدينا ولدى المستمعين ولله الحمد. ولكن بما أن هذه الندوة يختلف شكلها عن المحاضرات والبحوث، فلا بد أن نتطرق إلى الموضوعات والجوانب التي لو تطرق كثير من الباحثين إليها، ولكن سيكون لهذه الجوانب أسلوب آخر كما ذكر الشيخ الرئيس، يعني الارتجالي، وما يكون مثلا من الأسئلة التي تخرج مرة بعد مرة من الكلام الذي يدور بيننا. سعادة المدير ألقى أمامنا السؤال: ما العلاقة بين الإسلام والأمن؟ سؤال مهم جدا، والجواب معروف لديكم جميعا، ولكن ما دام ألقي إلينا هذا السؤال فنقول فكروا في كلمة الإسلام والإيمان. الإسلام مشتق من أي مادة، والإيمان مشتق من أي مادة؟ واضح الجواب: الإسلام مأخوذ من السلم والسلم والسلام، وإن جنحوا للسلم فاجنح لها، وفي قراءة وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. السلم والسلم والصلح. السلام اسم من أسماء الله تعالى. السلام هو تحية المسلمين فيما بينهم. السلام اسم من أسماء الجنة، والله يدعو إلى دار السلام. فمن هنا يتضح العلاقة الوثيقة بين الإسلام والأمن والسلم. وكذلك إذا ذهبنا نبحث عن كلمة الإيمان، نفس الشيء. الإيمان مادته أمن. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن.
كما نستمع من أمس: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق بابه فهو آمن. فالعلاقة أيها الإخوة بين الإسلام والأمن ومثل هذه الكلمات بالجوانب علاقة وثيقة، كأن الإسلام يعني اسم أو عبارة عن السلم، عن الصلح والأمن. فإذا كان نفس الاسم يحمل هذه المعاني الطيبة، فبإمكاننا أن نتصور ما يكون موقف الإسلام من الأمن والسلام، كما أشار إليه فضيلة الشيخ محمد الشفاق السلفي حفظه الله، العلاقة الوثيقة بين الإسلام والأمن في ضوء نصوص الكتاب والسنة. جزاه الله خيرا. بارك الله فيك على هذا الإيجاز المفيد، وسدد خطى الشيخ أسد العظمي حفظه الله. ومن هنا نعرف أن الأحاديث التي وردت أيضا تشير إلى هذا المعنى الذي أشار إليه فضيلة الشيخ، كما ورد في بعض الروايات. النبي عليه الصلاة والسلام قال: المؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأعراضهم، والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وقد أرسل رسالة إلى ابن عمر رضي الله عنه يسأله السائل عن العلم كله، فقال: إن العلم كثير، ولكن إن استطعت أن تلقى الله خفيف الظهر من دمائهم، خميس البطن من أموالهم، كاف اللسان عن أعراضهم فافعل، أو وجد لازما لأمر جماعتهم فافعل. فالدين والعلم كله يشير إلى حفظ حقوق الناس، إلى حفظ أعراض الناس، إلى حفظ أموال الناس. جزاكم الله خير وسدد خطاكم. هنا عندما ندرس دين الإسلام نجد هذا الدين يحمل محاسن التي تعين على ترسيخ مبدأ السلام والتعايش السلمي. فنتوجه بهذا السؤال إلى فضيلة الدكتور طارق سيف الرحمن المبارك بوري حفظه الله، ليحدثنا عن محاسن الإسلام التي نستخلص منها النتيجة إلى الأمن والسلام. فبارك الله فيك وجزاكم الله خير وسدد خطاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المحجلين وعلى من بعدهم إلى يوم الدين. أما بعد، فكما ذكر مدير الندوة الدكتور عبد اللطيف الكندي حفظه الله، وكما تعرفون أيضا أن للإسلام محاسن، وهذه المحاسن تنقسم في الحقيقة إلى قسمين. محاسن لو نظرنا بالنسبة إلى الأخلاق، فهناك أخلاق وخلق حسنة وخلق سيئة، والإسلام دعانا إلى الأخلاق الكريمة ونهانا عن الخلق السيء. فبهذه الحيثية لو نظرنا إلى محاسن الإسلام وجدنا أن الإسلام لها دور كبير جدا في التعايش الإسلامي. فلو بدأنا مثلا من اللسان، فالنبي صلى الله عليه وسلم كما ذكر الدكتور: المسلمون من سلم المسلمون من لسانه ويده. وكذلك أيضا لو نظرنا إلى الجوانب المتعددة في الحياة، وكذلك أيضا لو نظرنا إلى الأفراد لوجدنا أن الإسلام يهتم بهذا الجانب في جميع الأشياء. الإسلام أمنت النفوس، الإسلام حفظت العقول، الإسلام حفظ الأموال. فالشريعة عندما نرى الشريعة حفظت جميع الجوانب، سواء ما يتعلق بالمال، ما يتعلق بالنفس، ما يتعلق بالعرض، ما يتعلق بالنص، ما يتعلق بالدين. فالشريعة جمعت هذه المحاسن كلها.
على سبيل المثال لو نظرنا إلى جوانب تتعلق بالنساء، فالإسلام عندما جاء حرم وعد البنات، والإسلام عندما جاء أباح التعدد، وهذا محبب إليكم أليس كذلك؟ موضوع شيق. الإسلام من محاسن الإسلام أنه أباح لكم التعدد. جيد؟ هذا من محاسن الإسلام أنه أباح التحدد حتى يقضي على شيء آخر، وهو إذا كانت هناك النساء أكثر من الرجال، فلا بد القضاء على هذه المشكلة وحتى الناس يعيشون بأمان. فهذا جانب. وهناك جانب آخر أن الشريعة وضعت حدودا لكل شيء، ومنها غض البصر، لأن غض البصر يبدأ، أو إذا قلنا بعدم غض البصر يبدأ ماذا؟ يبدأ المشاكل وينتهي إلى القتل في الأخير. فلهذا إذا نظرنا إلى هذا الجانب فالشريعة اهتمت بهذا الجانب أيضا. ولو جئنا مثلا إلى الضروريات الخمسة أو الكليات الخمسة التي نعرفها، فالإسلام في البداية، لأن أهم شيء عند العباد هو الدين، فلهذا الدين للبقاء على الدين الإسلامي ولحفظ الدين الإسلامي الشريعة أباح حتى القتل، حتى لا يرتد أحد عن دينه. فهذا حتى لا يحصل هناك اختلال في المجتمع الإسلامي، لأنه لو حصل اختلال لما حصل على التعايش السلمي الذي نحن نريدها. فهذا يرتد عن دينه وذاك يرتد وهذا يتكلم وهذا يفعل، فلو حصل هذا لما كان هناك أمن وتعايش سلمي في المجتمع الإسلامي. ثم كذلك أيضا أهم شيء عندنا بعد الدين هو العرض والنسل. فللشريعة هناك وسائل وأسباب للنسل وأسباب لحفظ العرض. فالشريعة أباح النكاح وحرم الزنا، لأن الزنا أحيانا أو في كثير من الأحيان، نقول دائما، ما نقول أحيانا، نقول دائما الزنا يؤدي إلى شيء آخر، وهو حصول منازعة بين الزوج والزوجة، وكذلك بين أفراد الأسرة وأفراد أسرة أخرى وهكذا. فهذا يحصل. وكذلك الذي يهمنا في العيش في هذه الحياة الدنيوية يهمنا هو المال، فالشريعة حفظت هذا الشيء. ولو كان هناك أمن وتعايش سلمي لا تكون أموالنا محفوظة. فبهذا الاعتبار لو نظرنا إلى جميع الجوانب فكل جانب، كل خلق حسن يدعو إلى التعايش السلمي، وكل خلق سيء يدعو إلى ماذا؟ إلى الكراهية، أو نقول إلى عدم الأمن وإلى الفوضى وإلى المشاكل. فهذا دور محاسن الإسلام في التعايش السلمي. هذا مجرد نموذج، وإلا الأمر واسع جدا، ولو تكلمنا عليه تكلمنا على جميع الجوانب إلى ساعات وساعات وما ينتهي، لأن المحاسن هذه محاسن الإسلام. فجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. بارك الله فيك وجزاكم الله خير. بعد أن استمعنا إلى دور محاسن الإسلام في ترسيخ معنى الأمن في النفوس، الأمن الفردي، الأمن العرضي، الأمن النفسي، الأمن المالي. هذا ما استفدنا من كلام الشيخ دكتور طارق جزاه الله خيرا. نأتي ونعود إلى فضيلة الشيخ محمد الشفاق السلفي ليحدثنا عن مقومات هذا الأمن الإسلام، مقومات وكذلك أسباب الأمن، أسباب الأمن والسلام في المجتمع. فجزاه الله خيرا وسدد خطاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، أهم شيء وأول شيء لتحقيق الأمن والسلام هو الإسلام كما ذكره الإخوة، لأنه ما جاء في الدنيا إلا ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، من ظلمات الجهل والظلم والشرك والمعاصي إلى نور الإيمان والهداية والعدل.
بدون الإسلام لا يتحقق الأمن ولا يتأتى السلام أو التعايش السلمي. ومن أهم الشيء في الإسلام هو الإيمان بالله وحده وعبادة الله وحده وترك عبادة ما سواه، كما قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، لم يلبسوا إيمانهم بظلم، لم يأتوا بالشرك، لم يأتوا بالشرك لا بصغيره ولا بكبيره، ولم يرتكبوا المعاصي خاصة الكبائر من الذنوب من ترك الواجب وارتكاب المحرمات، وكذلك الظلم على الآخرين مسلمين كانوا وغير مسلمين. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، أي سلموا من أجناس الظلم ثلاثة: الظلم الأكبر وهو الشرك، وظلم النفس وهو المعاصي والسيئات دون الشرك، وظلم العباد. إذا سلموا من الأجناس الثلاثة من أنواع الظلم حصل لهم الأمن، الأمن التام في الدنيا وفي الآخرة. وقال بعض المفسرين: الأمن في الآخرة، وأولئك هم المهتدون. فأول شيء من مقومات الأمن وأسباب تحقيق الأمن والسلام هو الإسلام، ومن أبرز محاسن الإسلام هو الإيمان بالله وحده وترك عبادة ما سواه، كما قال الله سبحانه وتعالى في آية النور، أظنه آية 55: وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم كما استخلف الذين من قبلهم، إلى قوله تعالى: وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. فهذه مقاصد النظام من استخلاف المسلمين في الأرض وتمكين الدين وغلبة الإسلام، وكذلك تبديل أمن خوف المسلمين بالأمن. هذا كله منحصر في شيء واحد، وهو أن يعبد الناس الله سبحانه وتعالى ولا يشرك في عبادته شيئا. وكذلك الأمن أو من مقومات الأمن هناك الأعمال الصالحة، كما قال سبحانه: الذين إن مكناهم في الأرض، الذين إن مكناهم في الأرض. والتمكين في الأرض يشمل الأمن والتعايش السلمي والمحاسن بكافة أنواعها. فقال سبحانه: أن جميع هذه الأمور يحصل بإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وكذلك من مقومات الأمن وأسباب الأمن الضروري هو الشكر على نعمة الله سبحانه وتعالى، لأن الشكر يقال له جالب النعم، والكفر سالب يسلب النعم ويزيد النعم. الله سبحانه وتعالى يقول: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فالخوف والجوع يأتي وراء كفران النعم. والمسلمون في هذه الآونة يعيشون في خوف وذعر لسبب ترك
عبادة الله وحده وتوغلهم في الشرك وتلذذهم بالمعاصي، وكذلك تنفيذ الحدود الشرعية، كما أن الإسلام جاءت لحفظ الضرورات الخمس، فكذلك شرع الإسلام الحدود، حتى السرقة، حتى الزنا، حتى الحرابة، الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا ويصلبوا وتقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف، وكذلك حدود الزنا وحدود المرتدين، من بدل دينه فاقتلوه إذا لم يرجع إلى الإسلام. كل هذه لحفاظ الأمن، لبقاء الأمن، لسير المجتمع إلى الأمن المثالي، وكذلك السيادة والقانون، هذا ضروري. طاعة ولي الأمر، إذا لم يطع ولي الأمر يكون فوضى وانتشار. وكذلك التسامح كما ذكره الإخوة. هذه كلها من الأمور التي تقوم الأمن وتسبب له. وأكتفي بهذا القدر. أما ما قرأته في أول مرة من الورقة فهو على توجيهات اللجنة العلمية بأن يكون الجواب مكتوبا مضبوطا، وإلا الحمد لله هذه الأمور كلها مبسوطة واضحة، وإن شاء الله نرتجل وكم من ندوات فعلناها معه مع الذاكرة. كم من هذا ما هو مهم شيء، لكن لا بد أن يكون هناك توافق بين مدير الجلسة وبين رئيس الجلسة وبين اللجنة العلمية التي تدير كلها. فالشيخ وصاحب الدورة الشيخ الدكتور عبيد الرحمن قيد لنا بأن يكون الجواب مكتوبا منضبطا، حتى إذا استطاعوا أن يكون أن يتبع فيكون عنده مواد جاهزة. جزاك الله خير يا شيخ. لكن الرد أو التدخل من الرئيس على ما هو مقرر من قبل، هذا ما كان مناسب، بأنه يكون لابد من التفاهم بين المدير وبين رئيس الجلسة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكما ذكر فضيلة الشيخ بأنني طلبت من جميع الباحثين وحتى المشاركين في الندوة وحتى الذين يلقون كلماتهم بأن يكتبوها على الورق. هذا ما طلبته، ليس قصدي من ذلك بأنه يكون بين أيدينا وقت الإلقاء، وإنما يكون كل شيء في أذهاننا إذا كتبناها، ويكون الجواب بين أيدينا كأنها جواب جاهز، لا نتعدى يمينا وشمالا بالعواطف أو بالأمور التي تأتي وقت الجواب. هذا الذي قصدته بأن يكون الجواب من خلال ما نكتبه وليس القصد بأن نقرأها. جزاك الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. الحمد لله الكل فيهم خير ولا يعكر صف قلوبنا، فالأمر هين جدا. والأمر معروف في الندوات العلمية أن يكون ارتجالا وحوارا، ولا مانع إذا كان يعني مثل هذه الأشياء. فرؤوس الأقلام واحد يحط أمامه ويستفيد منه ما في بأس، لكن واحد يقرأ حرفيا هذا ما يعاب بعض الأحيان. لكن الحمد لله نحن أمامنا ناس لهم خبرات طويلة جدا، ليس فقط في المجال الاجتماعات مثل ما مررنا به، بل في القنوات الفضائية شيء معروف. وليس القصد من رئيس الجلسة أيضا الازدراء بنفس أحد،
لا والله. وكذلك أرجو من إخوة أعضاء الندوة لا يفهموا يعني هذا. أراد الشيخ أن يجعل الكلام الحوار الذي يدور بيننا بأسلوب علمي شيق، بأسلوب حوار، حتى يعني يكون يجذب القلوب والأنظار ولا ينام المستمعون أيضا. هذا هو القصد. إلا وهنا نقطة أخرى يعني استمعنا إلى ما تفضل به فضيلة الشيخ محمد أشفاق. هو فارس الدعوة لا شك. تعلمنا منه يعني كيف الإسلام يحث على الأمن وكذا. أنا أرى أن المجتمع الذي نحن نعيش في القارة الهندية مجتمع يتجاهل تماما التعليمات التي جاءنا بها الإسلام لتثبيت معنى الأمن، وما أعد الله عز وجل جعل من العقاب الشديد لمن تعرض لحتك هذه التعليمات. فمرة من المرات أنا كنت في ديلي وأناقش مع هندوسي، قلت له إن الإسلام جاءنا بحديث فسمعته ولا أريد أن أقرأ عليكم تماما. حديث المفلس من أمتي، حديث المفلس. فتعرفون المظلومون في هذا الحديث خمسة أنواع، ويأتي قد شتم هذا وضرب هذا وسفك دم هذا وقذف هذا، مثل هذه يعني كم مرض؟ خمسة أنواع من الانتهاكات. فلما ذكرت له ويوم القيامة يعطى هذا من حسناتي وهذا من حسناتي، استغرب الهندوسي، يقول هل هذا في الإسلام فعلا؟ التصور. تعرفون حديث اللطمة في مسند الإمام أحمد عندما يجتمع الناس للحساب وينادي الرب بصوت يسمع من بعد كما يسمع من قرب، أنا الملك أنا الديان، ثم أنه لا ينبغي لأحد من أهل الجنة يدخل الجنة قبل أن يظلم عليه من أهل النار. ورد في ذاك الحديث حتى اللطمة، يعني اللطمة الواحدة لو واحد يعني تعرض لهذا الظلم أنه لطم شخصا في يوم القيامة يلطم قبل أن يدخل الجنة ويدخل النار، حتى الشاة القرن من الشاة الملهى. مثل هذه الجوانب ينبغي الإبراز لأنها تساعد على الأمر. وهذا الهندوسي يقول أنا استغربت لأن في سجن ديلي سجن كلكتا عدد كبير من المسلمين يسرقون ويزنون ويفعلون ويفعلون ويفعلون. فقلت لهم لجهلهم بهذا الحديث، نحن مقصرون في إيصال هذا المفهوم هذا الحديث إلى المجتمع الهندي، لو عرفوا هذا لاتبقوا وما ذهب أحد في السجن. فتعرف ماذا قال الهندوسي لي؟ قال يا هذه مسؤولية عليك أن تدخل بيت كل هندي وهندوسي في الهند وتبلغه هذا الحديث حتى يرفع التشويه لسمعة الإسلام من أذهانهم، لأن الناس كلهم يظنون أن الإسلام هو الذي يعلمهم السرقة، وهو الذي يعلمهم القتل، وهو الذي يعلمهم هكذا. فقال هذه مسؤولية الدعاة أن يبلغوا مثل هذه الأحاديث إلى الناس. فالحمد لله المجتمع يعرف الأقدار ويعرف قيمة الأمن وقيمة السلام. نرجع إلى الأخ أسد العظمي حفظه الله ليحدثنا عن المجتمع الهندي كيف عاش في فترة الحكم الإسلامي، يعطينا نبذة من هذا حتى نعرف أن ما نذكره ليس فقط أسطورة أو قصص، وإنما هو أمر واقع يمكن تطبيقه. فجزاه الله خيرا. الله خير. الحمد لله. السؤال مهم جدا، خاصة في هذه الآونة التي نمر فيها بالتهم الكثيرة التي تلصق بالإسلام وبهذا الدين الآمن. فغير المسلمين قد يعني
मुलिअ फ़ी क़ुलूबिहिम व फ़ी रुऊसिहिम अन المسلمين الذين حكموا الهند إلى نحو 8 قرون قد ظلموا كثيرا على سكان هذه البلاد من غير المسلمين. وهذا أيها الإخوة الآن يعني يعمل له بكثير من الوسائل حتى في مناهج التعليم. الآن التغيير في مناهج التعليم يعني بدقة، وكل الإيجابيات التي كانت للإسلام والمسلمين قد محيت وأزيلت من المناهج وحل محلها السلبيات الآن، وهذه السلبيات هي التي تدرس في مدارسنا وكلياتنا يعني لغير المسلمين والحكومية. فلا بد أن يكون معنا هذا الشيء واضح. هل ما يقال عن المسلمين هل هو حقيقة أم هو افتراء محض على الإسلام وعلى المسلمين وعلى حكوماتنا خلال 8 قرون؟ تعرفون أن الإسلام قد أتى بأصول كثيرة، منها أصول الحكم في الإسلام. الحكم له أصول، والإسلام قد وضح نظرته إلى الكون ونظرته إلى هذه الحياة ونظرته إلى الإنسان نفسه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. هذه التربية للمسلمين جميعا، أنهم لا ينسوا أنهم كلهم عباد الله، كلهم خلق الله، مسلمهم وكافرهم، مؤمنهم وفاسقهم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. الإنسان هو مكرم عند الله، الله كرمه. وكذلك عندنا التوجيه للتسامح الذي نستمع له من أمس. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. تبروا من؟ غير المسلمين. نقسط إلى من؟ غير المسلمين. وكذلك كيف ندافع عنا، كيف نربي أجيالنا لمثل هذه الأمور. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ولا إكراه في الدين. أذكر هذه النصوص لنكون على علم بأن المسلمين الذين حكموا هذه البلاد ل8 قرون كانوا مسلمين، وكانت هذه النصوص أمامهم ونظرة الإسلام إلى الآخرين وموقف الإسلام من الآخرين حتى ولو كانوا مخالفين ولو كانوا محاربين ما هو موقفهم، هم كانوا يعرفون هذه الأشياء. وشيء آخر أن الإسلام يوجهنا إلى أن ننظر إلى الناس من جوانب متعددة. هناك مجتمع إنساني يدخل فيه الجميع، هناك مجتمع إسلامي خاص بالمسلمين، هناك مجتمع أسري. فكل المجتمعات وكل الطوائف لهم حقوق
لكل المجتمعات ولكل الروابط الإنسانية حقوقها. كيف نتعامل مع غير المسلمين، كيف نتعامل مع المسلمين، كيف نتعامل مع أبنائنا وإخواننا وأزواجنا وذرياتنا وأهل بيوتنا، كل هذا له حدود. فهذه الأشياء تطرق إليه الإسلام. فالمسلمون الذين حكموا هذه البلاد على مسلمها وكافرها ومخالفها وموافقها، هم تعرفون أول شيء هم لم يجبروا أحدا على الدخول في الإسلام خلال هذه الفترة الطويلة. منحوا الحرية الدينية للمواطنين جميعا. الذي هو يعبد الأصنام يعبد الأصنام، البوذي يكون بوذي، الجيني يكون جيني، ما يجبر أحد الإسلام. هذا كان موقف الحكام جميعا، والتاريخ خير شاهد على ذلك. وشيء آخر، لو كانوا أجبروا أحدا على الإسلام مثلا، فبعد زوال هذا الإجبار لماذا لم يعودوا إلى دينهم القديم؟ لماذا لم يعودوا إلى بيتهم كما يقال غير واپسی؟ المسلمون خلاص انتهى حكمهم، انتهى دورهم. فالذين أجبروا من غير المسلمين على الدخول في الإسلام لماذا لم يرجعوا إلى بيوتهم؟ بالألوف وبالملايين كان المفروض أن يرجعوا. فالمسلمون الحاكمون منحوا الحرية الدينية على المستوى الواسع. المسلمون شاركوا غيرهم من المسلمين في الحكم وفي الجيش. نقرأ التاريخ أن الحاكم الفلاني كان له وزير وكان له فلان وكان له فلان، كلهم من غير المسلمين، بل أحيانا كانوا يعتمدون على غيرهم أكثر من المسلمين. أعضاء الجيش كان يكون أكثرهم من غير المسلمين. فلو كان هناك كما يقولون يعني ظلم وظلم الآخرين ما كانوا شاركوهم لا في الحكم ولا في الجيش. وكذلك تعرفون أنهم كانوا يمنحون الإقطاعات والمساعدات لمعابد الآخرين. هم كانوا يعطون هذه الأشياء كلها مسجلة في التاريخ، ليست هذه دعاوى محضة. وليسوا كلهم على مستوى واحد في الالتزام بأحكام الإسلام. نعم، هم لم يكونوا سفراء الإسلام، كلهم لم يكونوا سفراء الإسلام حقا، ولم يكونوا ينطلقون دائما من تعاليم الإسلام، بل قد يكونون ينطلقون من الناحية السياسية ومن الناحية الاجتماعية. وتعرفون أن الحكام أيا كانوا قد يقتلون أبنائهم لأجل الحكم، قد يقتلون آباءهم لأجل الحصول إلى الحكم. فهذه الأشياء لا بد أن نراجع إلى تاريخنا ونستفيد منه هذه الأشياء، ثم نعرضه بشكل يعني شيق إلى مجتمعنا الهندي حتى يعرف حقيقة هذه الدعوة التي يدعيها بعض الناس في هذه الأيام وقبل هذه الأيام. لا بد يعني هناك المنصفون من غير المسلمين أقروا كل هذه الأشياء. نستدل يعني بكلامهم ونلقيه إليهم بلغتهم كما ذكرت قبل هذه الندوة. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. الوقت الآن أمامنا قصير جدا، لأجل هذا أرجو من الأخ الذي سأوجه السؤال إليه اختصار قدر الإمكان. هذا ما استمعنا إليه من فضيلة الشيخ أسد العاظمي، أننا عندما نتكلم عن التعايش السلمي لا نتكلم ونحن كأقلية، نحن نتكلم عن التعايش السلمي في فترة الحكم الإسلامي في القارة الهندية
وقدم الأخ نماذج من تلك الفترة. وهنا بالطبع يتوجه السؤال إلى فضيلة الدكتور طارق أن يحدثنا عن نماذج رعاية حقوق غير المسلمين في تاريخ الخلفاء المسلمين. في تاريخ الخلفاء المسلمين كيف كان الخلفاء المسلمون يتعاملون مع غير المسلمين؟ فليتفضل جزاك الله خيرا. بارك الله فيكم. بالنسبة للكلام على هذا النقطة، نماذج رعاية غير المسلمين في تاريخ الخلفاء، له نقسمها إلى الضمانات التي يحصلون عليها في تاريخ خلفاء المسلمين. نجد أن الضمان الأول الذي حصل لهم حرية المعتقد، ولا شك أن الخلفاء المسلمين أخذوا ذلك من الكتاب والسنة ومن هدي النبي صلى الله عليه وسلم. فلو نظرنا إلى المدينة، عندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وصار له حكم كما ينبغي، ما ينبغي أن نقول حكم، لكن صار له حكم في المدينة، كان بإمكانه إزالة القرى المجاورة لليهود، لكن مع ذلك بقوا. لكن لما حصل منهم الفساد كان من آليات التعايش الإسلامي إزالة هذه القرى حتى يكون الناس في أمن وأمان. وكذلك الخلفاء الراشدون ومن بعدهم من الخلفاء أخذوا بهذا الهدي في خلافتهم وطبقوا ذلك، فكان عندهم حرية في العقيدة. ومما يذكر أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه مر على عجوز نصرانية فقال لها تسلمي، فقالت أنا عجوز كبيرة وفي هذه المرحلة من العمر. فقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه اللهم اشهد، ثم تلا هذه الآية لا إكراه في الدين. وكذلك عندما نقرأ الكتب فذكر الإمام محمد بن حسن الشيباني تلميذ الإمام أبي حنيفة رحمه الله قال لم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم ولا أن الخلفاء الراشدين من بعده أنهم أجبروا أحدا على الدخول في الإسلام. فهذا مما يدل على شيء، وهو أن الخلفاء الراشدين اهتموا بهذا الجانب، وكان في دورهم في حكومتهم في خلافتهم حرية المعتقد. هذا الشيء الأول. والشيء الثاني الذي ينتج من هذا الشيء الأول وهو حرية ممارسة العبادة وسلامة دور العبادة. لماذا؟ لأن الحرية موجودة، حرية الاعتقاد موجودة، فلا بد أن تكون لهم معابد، أن تكون لهم عبادة، وهذه العبادة موجودة في زمن الخلفاء الراشدين. أنا سجلت بعض النقاط ها هنا أيضا. ومثلا عندما فتح خالد بن الوليد دمشق كتب لأهلها، فهذه النقطة أريد كنموذج فقط. بسم الله الرحمن الرحيم، هذا ما أعطى خالد بن الوليد أهل دمشق إذا دخلها أمانا على أنفسهم وأموالهم وكنائسهم وصور مدينتهم لا يهدم. فهذا يدل على شيء، وهو أن كانت عندهم حرية في العبادة، في المعابد، في الكنائس إلى آخره، فكانت عندهم حرية. وكذلك ننتقل إلى النقطة الأخيرة ما أطيل عليكم، وهذا ما يتعلق بحسن معاشرة الخلفاء مع هؤلاء غير المسلمين. فكان عندهم على سبيل المثال كان عندهم عدل عند جميع الخلفاء، كان يوجد عندهم عدل. ويروى في مصنف عبد الرزاق يروى أن إبراهيم النخعي رحمه الله أن رجلا مسلما قتل مسلما من أهل الذمة من أهل الحيرة على عهد عمر رضي الله تعالى عنه، فأقاد منه عمر. وكذلك روى الشافعي رحمه الله في مسنده أن رجلا
من المسلمين أخذ على عهد علي رضي الله تعالى عنه، وقد قتل رجلا من أهل الذمة فحكم عليه بالقصاص، فجاء أخوه واختار الدية بدل النقود، فقال له علي: لعلهم فرقوك أو فزعوك أو هددوك. قال: لا، بل قد أخذت الدية ولا أظن أخي يعود إلي بقتل هذا الرجل. فأطلق علي القاتل فقال: أنت أعلم، من كان له ذمتنا فدمه كدمنا وديته كديتنا. هكذا قال علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. ولو نظرنا إلى الآونة الأخيرة لوجدنا هذا الشيء موجود في دولة التوحيد. في دولة التوحيد المملكة العربية السعودية نجد أن الكفار يعيشون فيها بأمان، والحكم السعودي أو الدستور السعودي للمسلمين ولغير المسلمين في الدولة السعودية دولة التوحيد واحد. فهذا مما يدل على أن المسلمين إذا حكموا البلاد فإنهم كانوا يحكمون، خاصة إذا قلنا أنهم خلفاء، بمعنى أنهم خلفاء في هدي النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا دل على شيء، وهو أن هذا الشيء الهدي النبوي يوجد في جميع الخلفاء الراشدون، في جميع الخلفاء الراشدين. فهذا ما يتعلق بهذا النقطة التي أشار إليها. ولقلة العرض تركنا ففي التاريخ شواهد كثيرة جدا جدا، حتى لو أخذنا مملكة التوحيد لوحده لصار لنا أمثلة لو استعرضنا إلى الحفلة الختامية. جيد، بارك الله فيكم ونفع الله. جزاكم الله خيرا فضيلة الدكتور على هذه الإفادة الطيبة، خاصة أن أحكام أهل الذمة غير المسلمين في عهد الخلفاء الراشدين. والإمام ابن القيم رحمه الله في كتاب أحكام أهل الذمة ذكر مثال رائع جدا لأمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، حيث رأى يهوديا يتسول في طرقات القدس، فسأل فقال له: لما كنت شاب كنت أعمل وأدفع الجزية للمسلمين، لكن أنا الآن شبت وشيخت واضطررت إلى التسول لدفع الجزية ولكسب العيش للأولاد. فقال عمر رضي الله عنه كلمته الشهيرة المعروفة: والله ما أنسفناه، والله ما أنسفناه. لما كان شابا أخذنا ضربنا عليه الجزية، ولما فأمر ببيت مال المسلمين وصرف له المبلغ لكفالة أسرته. مثل هذه كثير من الأمثلة التي تدل على التعايش السلمي خلال الحكم الإسلامي، حكم الخلفاء الراشدين. الوقت ضيق، كان هناك سؤال أخير للشيخ محمد أشفاق: هل هذا الإسلام بهذا السماحة يصل للبشرية؟ لكن أنا أعتقد أن الوقت يعني ضيق جدا، فممكن نغض الطرف عن هذا السؤال ويوضع 5 دقائق. ما في 5 دقائق ممكن 5 دقائق للحضور للمداخلات أو التعليقات حول هذا الموضوع. طيب، جزاك الله خير. الأخ وراء أول شيء، واحد هناك خلف المكبر، ثاني مبارك، الأخ مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعلا الندوة وموضوعها مهمة جدا في هذا العصر الراهن. طبعا أعضاء ورئيس اللجنة في هذه الندوة قدموا الخدمات الجليلة ونشكرها. أما نحن تكلمنا التعايش السلمي من منظور الشريعة الإسلامية الغراء، كأننا قدمنا الخدمات للأمة الإسلامية. لكن نحن في هذا العصر الراهن نحن في أمس حاجة أن نقدم الخدمات الإسلامية التي قدمها للمجتمع الدولي. أما نحن قد تكلمنا للأمة الإسلامية، ولو نحن أخذنا مثال لدور
المملكة العربية السعودية ماذا قدمها للخدمات الإنسانية وللمجتمع الدولي سيكفينا إن شاء الله. أما وسائل الإعلام الهدامة في الهند وهم يقدمون صورة لتسويه صورة الإسلام، فمن فرائضنا نحن نقدم ونركز أكثر إلى الخدمات الإنسانية التي قدمها الإسلام للمجتمع الدولي والإنساني. وجزاكم الله خيرا. قد يكون إن شاء الله القادم بإذن الله، بإذن الله. الشيخ الأخير. نعم شوف. اسمك الكريم؟ السلام عليكم ورحمة الله. السلام. فهيم جزيل من جامعة الإمام ابن تيمية بولاية بحار. أيها الحضور الكرام، جزاكم الله خيرا وحسن الجزاء. تناقشون موضوع آليات تحقيق الأمن والسلام والتعايش السلمي، فموضوع هذه الندوة هو نفس الموضوع الذي كان للندوة الأولى، فسؤالي مأخوذ من حوار الندوة الأولى في جانب الولاء والبراء، وهو بأننا نبغض الكفار اعتقادا ونحبهم فطرة. وقرأت قبل سنوات في المجلة المشهورة التي تصدرها جامعة هندية معروفة لدينا بأننا نحب الكفار ونبغض الكفر، نبغض الكفر ولا نبغض الكفار. فكيف يطبق هذا الأصول في التعامل معهم؟ هل هناك أثر ظاهر أم الولاء والبراء في الباطن فقط؟ ونقطة ثانية وهي هل يعمل بالولاء والبراء في أهل الإيمان والإسلام؟ لأن هناك بعض الأشخاص حتى بعد خريج الجامعات الإسلامية لهم بعض الانحرافات وزلالات في اعتقادهم وأفكارهم. ففي زاوية هذا السؤال، هل نبغض ونحذر الناس منهم أو يجوز لنا أن نحبهم ونثني عليهم؟ لأن في الأيام الماضية قد كتب أحد منا على شخصية وخدمات داعية كبيرة، فجرى الحديث والنقاش بيننا حتى وصل التخاصم والتجادل. فما تقولون في هذه المسألة؟ جزاكم الله خيرا وحسن الجزاء. هذا السؤال يحمل شيئين لكن يطول الإجابة عليه، والوقت عندنا قصير جدا، القصير جدا. فإن شاء الله إذا وجد الفرصة في الجلسات القادمة ممكن يتطرق له. وأرجو من الأخ السائل يعني بعد في فترة الراحة يراجع إلى المشايخ الكبار، إن شاء الله سيجد عندهم الإجابة. أما هذا في هذا الوقت لا يسعنا الوقت لهذا. وأنا كمدير لهذه الندوة أختم هذا البرنامج قبل تقرير المقرر وكلمة رئيس اللجنة، حيث أتحفنا الدكتور طارق تاريخ الخلفاء الراشدين إلى الملك عبد العزيز وإلى الدولة السعودية كيف يعيش غير المسلمين فيه. وأنا هناك كلمات للملك عبد العزيز رحمه الله ذكرها في المؤتمر الإسلامي الأول لعلماء الهند، نصيحة خاصة لعلماء الهند في المؤتمر الإسلامي الأول عام 1344. قال الملك عبد العزيز رحمه الله، وهذا المؤتمر شارك فيه 59 من العلماء يمثلون العديد من الجمعيات الإسلامية، ومنهم كما ذكر الأخ في الجلسة السابقة يعني 12 من العلماء من الهند، جمعية أهل الحديث 3 والأربعة، جمعية الخلفاء وجمعية علماء الهند شاركوا في هذا المؤتمر. فكان مما أدلى الملك عبد العزيز رحمه الله عقب ترأسه لهذه الجلسة قال: أعترف أمام الله وأمام كل المسلمين بأني لا أريد إلا العودة إلى دين الإسلام الصحيح القويم البعيد عن العقائد الوثنية التي ليست من الإسلام في شيء، وأن عقائدي هي عقائد أجدادي الأطهار الأتقياء، عاداتنا هي عاداتهم،
وشعائرنا هي شعائرهم، وإننا نعود في كل شيء لأحكام القرآن الكريم والسنة، ونحاول أن نعيش كما عاش الخلفاء الراشدون. وكل ما نطمع فيه أن يتحد العلماء المسلمون فيتحد العالم الإسلامي. يعني اتحاد العلماء يلزم، هذا السلم للوصول إلى اتحاد العالم الإسلامي. فقال وكل ما نطمع فيه أن يتحد العلماء المسلمون فيتحد العالم الإسلامي. نريد أن يكون اتحادنا قويا متينا، وأن يخضع العالم الإسلامي خضوا تأما لأحكام القرآن والسنة ذكره الغلامي في الملك الراشد. وبهذا البيان الشافي الكافي أختم كلمتي وأشكر أعضاء فضيلة رئيس اللجنة العلمية دكتور عبيد الرحمن، له جهود ملموسة في وضع هذا البرنامج العلمي وتوزيعه على الدعاة والأساتذة الكرام، فله كلمة بهذا المناسبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا السؤال الذي وجهه هذا الأخ رأيته مهما، وكنت أود أن يكون هناك جوابا من هذه اللجنة، فمختصرا أحببت أن أشارك في هذا الجواب. في سورة الممتحنة قال الله قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله، منكم ومما تعبدون من دون الله. الذي لم يسلم يبغض لشخصه من أصله ويبغض لعمله، كلاهما، منكم ومما تعبدون من دون الله. أما إذا أسلم وعنده أخطاء وعنده معصية فيبغض عمله لا أصله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لخالد بن الوليد لما وصله خبره قال اللهم إني أبرأ إليك مما صنع خالد. لم يتبرأ من خالد وإنما تبرأ لخالد. لعلي مختصرا أكتفي بهذا، وجزاكم الله خير. وبهذه الإجابة الشافية الكافية المختصرة من فضيلة رئيس اللجنة العلمية الدكتور عبيد الرحمن نكون قد انتهينا من برنامج الندوة العلمية. وأنا أشكر الإخوة الأعضاء الشيخ محمد أشفاق السلفي والدكتور طارق سيف الرحمن المبارك بوري والشيخ الفاضل أسد العاظمي، وكذلك رئيس هذه الجلسة الشيخ أبو السهبان روح القدس الندوي، والأخ المقرر عبد البر المدني حفظه الله. وأنا أسلم الميكروفون إلى المقرر فضيلة الشيخ عبد البر، فجزاكم الله خيرا وسدد خطاكم، وشكرا لكم على حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.